أحباء الملعب الرياضي بالمكنيسي اليوم بين أن نصلوا للملاعبية والإطار المسير والإطار الفني على اعتداءات كانت كبيرة برشا صراحة ضد اللاعبين، ضد الطاقم الإداري، ضد الطاقم الفني. يعني هذه تسمى محاولة قتل صراحة ضد الناس الكل. اعتداءات بالجملة من لاعبي يعني أمل حفوز، ونخص بالذكر اللاعب نزار العيساوي اللي اعتدى بآلة حادة صحبة الجماهير على لاعبين. ومعايا بالقاسم المذبي اللي تعرض لاعتداء كبير. بالقاسم شنو ان شاء الله لاباس وشنو الاعتداء بالضبط فيش يتمثل؟ والله ما شكورة سعدية، انا قاعد على البنك يجيني راه من الناس واحد ربي حديده جاني حتى لي في راسي من هنا ونعيط ونبكي نقول راني عندي صغار بنعاني عليه، نجري يضربوني بحاجه على ظهري من تالي. ومع غريب هذا الكل معناتها ما عادش اقسم بالله ما عادش نشوف صاحبني يبكي اللوطه ضربوه. ما عادش كوره هذه ولا لعبت كوره، واحد ما ترى من الناس يضربوا فيها ما تجيش هذه. والاعتداءات يعني بالقسم كانت اثناء المقابله، يعني شفنا لقطه غريبه جدا. واحد من الجمهور وقت كان هجوم الملعب الرياضي المكناسي يعتدي على اللاعب يعني من الجمهور يهبط يعني بلغتنا ضربه بمقص يعني معناها كوره ماشي عند شوات راس يهبط واحد من الجمهور يضرب صاحبنا بمقص. غريبه الكوره ذي ولا ما عادش غريبه اقسم بالله غريبه. بعديك عندنا شكون من البنك تاع حموم يجي يضرب سيسامي نطرتها نحن من البنك تاع حموم، ولا الاربيتر قاعد يتفرج جيش قاعد يتفرج. واقول واحد الحمد لله معناتها واحد ما عتقنا بعضنا واحد روح فهمت. وربي يهدي واحد يقول اقسم بالله واحد ربي يهدي واحد يقول. مشكور بالقاسم وان شاء الله لاباس، ولكن هذا كله بالروح بالدم نفديك يا الملعب الرياضي بالمكنيسي. معنا أسامة عوام مدرب الحراس اللي يعني بصراحة يعني كان ضرب كبير برشا، وكان يعني تحول للمستشفى. كانت إصابة على مستوى يعني ربما القفص الصدري الأيمن. إن شاء الله لاباس. وكيفاش تعطينا بربي صورة الاعتداء الهمجي هذايا من الجماهير وخاصة من اللاعب نزار العيساوي اللي نأكد عليه هذايا ما يشرفش كرة قدم في تونس ولازم يتحاسب يعني بطريقة كبيرة برشا. تفضل أسامة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللي صار اليوم في حفوز نعتبره أنا مجزرة بهذا معنى الكلمة. اعتداءات بالجملة من قبل الإطار الفني لحفوز وبعض الجماهير. أنا نحب نوجه كلمة رئيس الجامعة التونسية لكرة القدم سيد وديع الجاري: ما هكذا تساق الإبل يا صديقي، ما هكذا تساق الإبل يا صديقي. يوصل الحكم معناه يعمل بأعماله ويتعدى ويعتدوا عليه ويعملوا ويصفر مع حفوز، ونحن ما يعطيناش حقنا في الاخر يهرب ويخلينا. ولولا بعض رجالات حفوز مشكورين نخص منهم علي وحمدي لكانت تكون كارثه. ومشكورين ايضا بعض اعوان الامن اللي حاولوا يدافعوا علينا رغم قله الامكانيات. لكن اللي صار اليوم حقيقه عار على الرياضه التونسيه وعار على الرابطه ذي وعار على حفوز وعار. نوجه الكلمه ذي لصديقي نزار العيساوي: عار عليك انك تضرب صاحبك. وشكرا. معنا صبري بن ماضي. صبري بصراحة أنا كنت يعني بجانبك يعني ممكن 10 أو 15 ما بين لاعبين وما بين حباء مبين ظفرين جمهور يعني أمل حفوز. كان اعتداء كبير. إن شاء الله لاباس نشوفك تتألم خاصة الضربة اللي جاتك في راسك. إن شاء الله لاباس. والله هذه يا خويا أول حاجة هذه ما عادش أول حاجة ما عادش كورة معنا في تونس. معناها واحد معناتها يعمل معناتها تعادل ولا يعمل ريزلتا باهي معناتها لبرا يتضرب. كيفاش باش نربحوا احنا وكيفاش باش نعملوا معناتها بيت احنا باش نلعبوا معناها هذايا بعد ما كمل الماتش. معناها فما واحد ضربني بلوحه على راسي وواحد ضربني بونيه. بعد لي 3 ولا 4 من الناس معناتها يضربوا فيه معناتها منها جوارات ومنها معناتها جمهور. سبحان الله ما عادش كوره هذه معناتها فهمتني. هكا يا خويا ان شاء الله ربي يهديك. طارق لاباس ان شاء الله يعني اعتداء كبير كان عليك. الحمد لله. كهو انا بصراحه عندي كلمه واحده باش نقول: انا درت استادات الجمهوريه التونسيه الكل، عندي تقريبا اكثر من 35 سنه، عمري ما شفت المستوى هذا المنحط. بالرغم اني كنت وراء المدارج وكنت مع الجمهور، فجاه نلقى البنك نتاعنا الكل ومحاصر من طرف جماهير وكلهم انتر بارونتيز معناها الناس كلها بآلات حاده. ما لازمنيش نبقى ساكت. تكلمت، جيت، حزيت، ضربت، حاولت الماكسيموم اني نمنعهم. هذا مستوى اقل ما يقال فيه انه ما عنده حتى على كرة قدم. وان شاء الله التقرير نتاع الحكم يكون منصف على الاقل. لا طارق تنجم تورينا الضربة الإصابة؟ انا ريتها كبيرة. مش مشكلة. نعوض
الإصابة بكلمة أخرى، بالروح والدم نفديك المكنسي. مشكور طارق، ان شاء الله لاباس.